حسب ما تشوفوا هنايا ال part de marché des moteurs de recherche selon le trafic observé في 2018، اللي بالازرق في les États-Unis وفي l'Europe هو ال part de marché نتاع جوجل. علاش نحكيو على référencement على جوجل؟ على خاطر la cible نتاعك sûrement باش تلقاها تستعمل في ال moteur de recherche جوجل. هوني بايدو عندنا في la Chine. La Chine هذاك عالم وحده déjà، حتى ال moteur de recherche نتاعهم وحده. تلقى هوني 2% هكا العباد اللي يستعملوا في oui 2 في جوجل، فماش برشا. استعملوا جوجل شد حابس بس. زوز هذوك المعارضين. كما تشوفوا في l'Europe هوني 80 93% العباد اللي تستعمل جوجل. هذاك علاش ديما كي نحكيو على référencement هوني توا في تونس نحكيو على بربي فما حاجة معلومه. هو صحيح جوجل هو اللي شاد في اما حتى بايدو تقسموا على ال marché نتاعهم مليار واش. ال ratio، انت تحكي على ال ratio، هذيك حاجه. ال ratio، انا نحكي علاش قلنا. اما انت شو باش يهزك للصين تعمل ال SEO تاعك غاديك؟ شو يهزك؟ انت معناتها يساعد تعمل في l'Europe، في امريكا، خير من الصين. ال client معناتها الصيني شو شيك شيك شوك شو باش يشري من عندك؟ or que يعني شنو يشري من عندك؟ حتى شيء. اما l'Europe و l'Amérique هي t'intéresse اكثر. بين قوسين شنو يصدرون حتى في الثوم. قطاع حاجة يبيعونها. donc نحكيو على référencement على جوجل 2018 سبتمبر. اي peut-être هما هوني في ال statistiques هذيا هي ريت juste معناها انت انا باش فما d'autres moteurs de recherche باش يكون ال part de marché نتاعهم قد جوجل. لا، هما فيهم خاصية تخليك تمشي لهم. Sécurité. Sécurité، اي. انت قول لل client، قول امشي لاي واحد تونسي، قول له اسمعني، ما عادش تكونكتي على جوجل، كونكتي على هذايا خاطر plus sécurisé. شكون اللي تسمع؟ شوف، احنا هوني كي قلنا حطينا ال partie هذيا بالذات على خاطر بدينا نحكيو référencement جوجل. ياهو مثلا ما عادش. اي، وين هو الياهو هوني هذا؟ ما عادش. في هذا حسب ال statistiques مش حسب. ما عادش موجود. Donc هذاك علاش نحكيو على référencement جوجل، خاطر اكثريه. شكون فيكم يستعمل moteur de recherche à part جوجل؟ ما نستعملش جوجل. انت تحسك واخد موقف اصلا، انت جاي ضد جوجل. En fait اليوم راه باش نخدموا، باش نخدموا على référencement جوجل. مش جوجل. اي، احنا اليوم جوجل، تو في بالك جوجل اليوم. Donc le référencement naturel، c'est l'ensemble des techniques اللي ال techniques اللي تخدمهم باش تطلع ال positionnement تاع ال site نتاعك في ال SERP، اللي هما search engine result page، في les résultats de recherche. الاستراتيجي هذه تكون على plusieurs étapes. نسيت حاجه، هي بلاش. بلاش. C'est gratuit. بعديك باش نحكيو على سي شعذرني كان نسيت، surtout اليوم والله سامحني. Donc وين كنا؟ قلنا اللي les techniques هذوما يبداو بال choix des mots clés حتى l'audit، l'optimisation on page، off page. Les techniques هذوما، علاش احنا نبداو ب les requêtes clés؟ على خاطر حسب ال recherche نتاع الانترنت شنو يتعطي. Par exemple انت في ما نعرفش انا حاجتك ب agence de voyage باش تعمل réservation hôtel وانت في فرنسا والاوتيل نتاعك في تونس، شنو تكتب sur internet؟ على شنو تلوج؟ اول حاجة تجيب لك réservation hôtel en Tunisie، صحيح ولا؟ Pas cher. Pas cher، oui، pas cher. Donc stratégie الاولانية قلنا هي ال recherche نتاع les mots clés. من بعد عندنا l'audit، تشوف les facteurs qui bloquent le référencement، les facteurs techniques، تعمل audit technique اللي فيهم ال robots.txt، sitemap، هذا كله c'est côté technique في ال référencement naturel. تشوف les balises. انا bon سامحوني ما حضرتش هكا présentation على خاطر توقعت الناس الكل في ال référencement، معناها عادش قاعدين تفهموا فيا ولا؟ اما حاجة واحده. أي. هو اللي باش يعمل référencement naturel لازم يكون عنده compte على جوجل AdWords باش لا. ينجم يدخل لا. يعمل. احنا نحكيو référencement naturel. تستعمل ال AdWords générateur des mots clés، يعاونك باش تلوج على les mots clés. باش توصل تحصل ال positionnement اللي انت تحب عليها، وساعات مش ما توصلش للي تحب عليه، على خاطر من الاول à zéro يبدا ال site نتاعك déjà مازال ماهوش indexé جمله، ماهوش classé، ما تلقى ال site نتاعك كان على nom de domaine، كان ما تكتب ولا تكتب حتى parfois تكتب اسم الشركة نتاعك ما تلقاش ال site نتاعك. donc كيفاه سامحني، كيفاه نندكسيها على جوجل؟ L'indexation، l'étape تاع l'indexation تصير لا ماهيش في l'hébergement. ساعة c'est quoi؟ لا، ماهيش في l'hébergement، خاطر انا عملت l'hébergement ومن بعد لا، انت كيف تخدم التكنيك تاع ال référencement تاعك الكل، بعد ما تحضر liste des mots-clés، l'optimisation كل، تعدينا في ساعه. باش تحكي على indexation، l'indexation تعمل manuellement والا تستنى حتى les robots يسكانيو les pages نتاع ال site نتاعك ويحطوهم في l'index، l'index اللي فيها toutes les pages تاع ال site نتاعك. وما نحكيو على référencement كان ما تكون فما indexation، ما نحكيو على classement كان ما تكون فما référencement. معناها ما نقولوا référencement كان ما déjà les pages نتاعك archivées في l'index جوجل. واضح هذه ولا لا؟ مش معناها انت عندك site معناها toutes les pages نتاعك موجودين في l'index. وما نحكيو على classement كان ما تبدا فما indexation، يعني ال classement تجي من بعد. L'indexation كيفاش تصير؟ L'indexation هي les robots تاع جوجل يدخلوا لل site نتاعك، هي حكيت معناها مبسط، يسكانيو toutes les pages ومن بعد يحطوهم في l'index. كيفاش باش تسهل l'indexation؟ لازم تخدم techniques de référencement naturel الكل، بما فيهم ال content، les balises، title، description، voilà، تخدم هذوك الكل باش تسهل l'indexation، والا تعمل indexation Google Webmaster Tools. سامحني؟ اي. باهي. L'indexation تصير وقت انت تخدم ال référencement تاعك. بالله سامح، نقطة نظام، sinon خليها elle avance un peu على ال slide وبعد هي تعطيك pause ولا حاجة في les questions. Déjà فما question في الاخر posée، donc اذا كان باش نقعد okay، ماناش باش نمشيو plus، نحن توا حتى هي مش لل référencement. الصباح وهي في prendre en note les questions تاعك. اي حاجة عندكم، اي note، اي remarque، اي question، خليها تكمل، elle avance un peu وبعد تعطيكم معناتها intervalle ولا pause ولا هي تجاوبوا كيف تحبوا. OK، on est d'accord tout le monde؟ Oui. خافوا منك. مني هو انا خافوش مني. خاطر انا بعدك شو نتكلم في ال UX، يتكلم معايا مش عارف. بدي تليفون. ما يرجعش. لا، ما تكسرش. باهي، كيما قلنا، l'objectif de référencement c'est la visibilité، le trafic ou le retour sur investissement. تنجم تتفضل UX. صحيح يا نفيسة؟ يا في بالك باش تحكي باش ترتاح. C'est les étapes تاع ال référencement. حاجة مهمة على الاخر، السايكل تحب تحكي كم تحكي؟ لا لا، ما نحبش. ظهر حد يحب يعمل présentation. Donc السلام عليكم الناس الكل، مروان كالعادة. تعرفوا عندكم فكرة على ال UX؟ شكون عنده فكرة على ال UX؟ زيديك معناها مش باهي، c'est bon. En tout cas المرة اللي فاتت في ال UX Café اللي نظموه اخر خميس كل شهر، 31 جانفي المرة اللي فاتت، فما واحد اللي يتكلم وفما برشا تكلموا، فما هذايا خلقها كريم خلقها تكلم مش كان فجعت، فما برشا، فما واحد تكلم حكى حكاية ياسر حلوة اللي هي تفسر un peu اش معناها ال UX بصفة عامة. باش نبدا لكم بالحكاية هذيا، بعديك نبداو في ال présentation. قال انه يخدم في boutique، je pense حكى، قال يخدم في بوتيك تاع glace، voilà. قال انه في البوتيك تاع glace، قال انه يرى برشا عباد جايين ال boutique، donc برشا عباد قاعدة تجاوب، لكن في الكاسه فماش فلوس، اللي هي تصير حتى في les sites web، معناها ساعات تلقى يعني trafic برشا. Trafic برشا. علاش اخترت الحكاية هذه اليوم؟ Donc قال حكى مع عرفه ولا اللي هو، قال له donc علاش ما نصلحوش ال circuit نتاع ال client؟ Donc يدخل ال client يلقى un circuit يبدا منظم، وهذا عندها effet psychique، على خاطر لما ال client يدخل يلقى foule قدامه ما يعرفش روحه باش يتعدى الاول ولا الثاني، donc il se retire، donc فما expérience. خايبه، فما frustration. هذاك علاش قال اجا ننظموا. كان كي واحد يجي يلقى روحه engagé dans un معناتها في يعني يعرف روحه الخامس، السادس ولا السابع ويستنى ال tour نتاعو، وبعد تبدا منظمة الامور وكل شيء. donc du coup يلقاو بعد قداش يلقاو اللي تحسنت الامور وكل شيء. هذا هو ال UX بصفة عامه، l'expérience utilisateur. اليوم باش نحكيو عنها اللي هي l'expérience.